السلام عليكم البنات، كدايرين خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم هانيه. اليوم ان شاء الله جيت نتكلم لكم على واحد الفنيد او حبوب ديال كيستعملوا البنات بزاف، ديال زيادة في الوزن، اللي هو بيتاستين. هو كتشوف اللي هما خايبين بزاف الصراحة، هما كينفخوا ملي كتستعملهم البنت او المراة، كتحس براسها تزاد في الوزن، لكن هو ماشي كيزيد في الوزن انما كينفخ. غتقولوا لي كاع الادوية اللي في ال pharmacien راه كيديروا هذا النفخ هذا، لكن هذا راه مضاد للالتهاب، يعني كيخرجوا لك الطبيب وصفه طبية للالتهاب ماشي التسمين، وهو كيعطيك يعني traitement ديال 5 ايام او لا 6 ايام صافي وتقطعيه. لكن الا كثرتي على 5 ايام، كتولي مدمنه عليه، يعني كيولي كيتخلط لك في الدم وكتولي مدمنه عليه. وفي فترة الاستعمال ديالو راه كينفخ لك الوجه، الصدر، يعني كتحسي براسك تزاديتي في الوزن او لا سمنتي، لكن هذا خطأ كبير. غير كتقطعيه راكي كتفشي في البلاصة، وهو خايب يعني صراحة حتى العينين. بالنسبة للبنات اللي عندهم الشوف قليل راه خايب لهم هاد الفيتاستين هذا، يعني كيقلل الشوف. حاجة اخرى، كتولي المراة او البنت يعني مدمنه عليه، وكتولي داخله في اكتئاب، وكتحس براسها معصبة رغم انها ما عندها حتى شي مشكل، ما عندها حتى شي حاجة، كتحس براسها ديما معصبة، عندها اكتئاب. هو غتمشي لاي pharmacie او صيدلية راه غادي تقول لهم بيتاستين غيعطوه لك، لكن هو صعيب البنات. هو في الاول كما قلت لكم راه ساهل تاخديه، وبزاف ديال البنات كياخذوا الحاجة غير كيسمعوا عليها كيمشيو كيجريو كياخذوها بدون انهم ما كيقراوش ديك النشرة اللي في الباكيه او في داك الدواء، كيجيو وكيستعملوه. لكن هذا هو الخطا الكبير البنات بالنسبة لهاد الدواء هذا. كنصحكم البنات ما تستعملوش، راه ما زوينش، راه ما فيه حتى شي منفعه، ماشي فيتامين باش تقولي راه غادي ينفعك كباقي الادوية كيكون فيهم فيتامين، وهذا راه ما فيه لا فيتامين لا والو. هذا كيخص غير الالتهاب، كيخرجوا لك كما قلت لك غير الالتهاب فقط. كنتمنى انني نكون فدتكم البنات وانكم تسمعوا النصيحة ديالي، ولا ما تيقتونيش سولوا عليه، ناس راه كيهضروا عليه بزاف. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على المتابعة.